السلام عليكم. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم الزيتون مشرمل. عندي هنا الزيتون الخضر اللي طاب، عندي هنا فريعات ديال الحامض، وعندي شوية ديال الفلفله حارة قطعتها، وعندي زويته بلديه او زيت الزيتون، عندي واحد الرشيشه ديال التحميره، واللي عنده الهريسه يضيفها. انا هنا عند ماما ما متوفراش داكشي علاش ما درتهاش، ولكن عقبو جابوها ودرتها في الاخير. عندي هنا الكمون وعندي شوية ديال الملحة حيتاش الزيتون ما مالحش، وإلا كان الزيتون مالح ما تضيفوش الملحة. صافي غادي نخلط المكونات كاملين مزيان، وغادي نضيف شوية ديال القزبر ومعدنوس مقطع، راه كيجي زوين في الزيتون. وغادي نخلط هاد الزيتون مزيان مع هاد الشرموله اللي درنا. ضروري ديروا الهريسه راه كتجي زوينة بزاف، انا راني عقب درتها. صافي وكنعمر في واحد السوبيره وكنديرها في الثلاجة لتحت، وقت ما بغيتها كنجبدها، راه كيدي مده طويلة وكيجي زوين، وكيكون هذا هو الشكل النهائي. كيجي الزيتون ديالنا زوين وكيجي رائع. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، بالصحة والراحة.